جا هسه انت وقتك تروح للاردن. ايش ما ادري غير انتم. جا احنا عادي شنو؟ نجي بالسابع. احنا قايلين نسوي لك قبل شهر، شو القضية؟ بالسابع نسوي، السبعة ما طالع بعتها. لا، السبعة بس نسوان خويي. اي كان وانا اسمي سعديه، سعديه سمناني. والله. هو انا اسمي سعديه الساعدي. سعديه السعدي. اي سعديه. بس اقول لك، بس شو اسمه، السابع هو مو السبعة مال عرسان كلها. هدايا، ايش راح تجيب لنا هديه؟ اللي موجود كامل هو وبعروره بضربه بدانه. لا حب، نريد خضر بظرف. هاي قبل هاي. فدوة هاي وهاي. بعد. اخ، ما ادري من طسات فهد. هاي شنو الدمغه جتني؟ بيك. هاي بيك شنو؟ ما فهمت هاي شنو. يلا يلتمن علي مشتتات.